معقولي هذا الشي يا ناسي قد صار؟ معقولي هذا اللي نشوفه يصيري؟ معقولي لا لا ما تخيلها الأفكار إن نشوف البنت تلبس قصيري، تلبس بناطيل وتنانير نقصار، بلا يزن ما تستر إلا اليسيري، والصدر مكشوف على كل الأنظار، والباطن يظهر سرها المستديري. يا للأسف صار التعري له انصار، والستر مستنكر ولا له نصيري. قل الحياة والدين وخوف من النار، والخوف من رب سمع بصيري. معقولي هذا الشي يا ناسي قد صار؟ معقولي هذا اللي نشوفه يصيري؟ الراجل مستور وهي سترها طار، مع التحرر والتمدن يطيري. تمشي مع الموضة ولا همها انكار، من ينكر المنكر وعنده ضميري. تشري ملابسها وتلبس وتختار اللي تبي وتقول أنا مثل غيري. تدفع على شراء الماركة أغلى الأسعار، ولا عليها من صغير وكبيري. تقولي خلونا على كيف نحرار، كلنا على كيف وفكره يسيري. والأم تدري ما لها راي بالدار، لا تستشار ولا على حد تشيري. والراجل مسكين يدبر ويندار، ما عنده أمر وما بغنه يصيري. سواقهن يضرب بهن كم مشوار للسوق والمشغل ويما الكفري. هذا زمان فيها الأخلاق تنهار، باسم التطور انهيار خطيري. ربتهم مبيسي على الفحش والعهر، واللي بروت ناصق يطود شيري. والإلبسي نشر الرذيلة لأشعار، أم التعري شرها مستطيري. والآرتي فيها بلا كل الأعمار، مزابل فيها فساد كثيري. أخصي في هذا ولا عم الأخيار، اللي بهم في كل الأوقات خيري. معقولي هذا الشي يا ناسي قد صار؟ معقولي هذا اللي نشوفه يصيري؟ معقولي هذا الشي يا ناسي قد صار؟ معقولي هذا اللي نشوفه يصيري؟